غادي ناخذ خالد، خالد من فاس. خالد، صباح الخير. السلام عليكم. كي دايرة خالد؟ لاباس عليك؟ الحمد لله، العواشر مباركه. الله يبارك فيك، كلشي بخير؟ لاباس الحمد لله. كي داير المحل؟ غادي مزيان؟ لا، كلشي مزيان. الحمد لله. خالد، اش تقدم لنا اليوم؟ اليوم حلوة ديال ال flan ولا السلو ديال البرتقال. قول لي، راه حقروا عليك خالد في هاد الذكرى هادي انت؟ آه. واقيلا انت اللي صايبتي الحلوة واقيلا. والله الا دابا الدار مهنيين من الحلوة وهذا كلشي عليك خالد، ياك؟ اه، راه عندي خوتي تا هما تيوجدوا الحلوه. الحمد لله، تبارك الله. وراه اخويا المعاونه راه مزيانه. خالد، شنو غتقدم لنا؟ حلوة ال flan ديال البرتقال. حلوة ال flan؟ اه، flan ديال البرتقال. حلوة ديال ال flan ديال البرتقال، يلا على بركة الله. الحادقات والحادقين يوجدوا ورقه. اه خويا، حنا واجدين، يلا تفضل خالد. المقادير، انا ننتقل للمقادير. اييه. 7 المعلقات كبار ديال الزيت. 7 المعالق كبار ديال الزيت. 7 المعالق كبار السنيده. 7 المعالق كبار ديال السنيده. 7 المعالق كبار ديال الحليب. 7 المعالق كبار ديال الحليب. 7 المعالق كبار ديال الدقيق. 7 المعالق كبار ديال الدقيق. جوج بيضات. زوج بيضات. جوج خمارات. زوج خمارات. جوج vanille. وزوج vanille. زائد كريم ديال الحلوانيه. زائد crème pâtissière، ياك؟ آه، crème pâtissière. اييه. رابعه ديال العصير. رابعه. برتقال. ديال العصير ديال البرتقال، اييه. 3 معالق سنيده. 3 ديال المعالق. هادو من غير دوك السبعة الاولين؟ من غير السبعة الاولين، كاين ثلاثة ثانيين. اييه، زيد. وكاين flan صغير ازرق. flan صغير زرق. ننتقل للطريقه. قول لي يا خالد، خالد. نعم. دابا انا ملي تندير ديك 7 7 7 في la pâte د الكيك ما تتخرج ليا بحال الا جاريه، ما عرفت، تجيني 7 ديال الدقيق ما كتقلاش ليا. واش عادي تكون جارية فاش كنبغي نخلطها؟ لا، عادي تكون جاريه، عادي. ماشي مشكل؟ لا، ماشي مشكل. على حسابك خالد، ياك؟ على حسابي. يعني هذه ديال 7 7 ما تجيش في التخليطه بحال الكيك العادي، ياك؟ كتجي شوية لا، ماشي خفيفه. بحال الكيك عادي، لا. كتجي خفيفه. كتجي خفيفة خفيفه. كتجي خفيفة ملي كنبغي نخلطها بيديا، يعني ماشي. هذه كتجي بحال المسكوته ديال البرتقال، كتجي بحال المسكوته. اه d'accord، واخا سيدي، يلا زيد الطريقه. الطريقه، نحضروا العجين. نخلطوا الزيت والحليب والسنيده والبيض وال vanille والخماره والدقيق، جميع العناصر كنخلطوهم. نصبوا الخليط في قالب دائري. وندخلوا الفرن الى مده 10 دقائق. نديرو في 10 دقائق؟ 10 دقائق الفرن. واخا سيدي. نخرج الجنواز ونزيل القالب ونعيده مرة أخرى. نصبوا الكريمة الحلوانية وندخلوا الحلوى للثلاجة. في الأول ما تتكونش طايبة كاملة؟ ما كطيباش كاملة. 10 دقائق كنحيد، كنخرجوها وكنحيدوها من ال moule، عاد كنخويو عليها crème pâtissière، الكريم. عاد كنصبوا عليها كريم. وعلاش كتحيدها من ال moule؟ كنحيدو، نديرو، نخرجوها جوان زواج جوان زواج جوانز. ولكن علاش ما génoise، génoise. علاش ما كتبقاش في ال moule وتتخوي عليها الكريمه؟ حيت باش كندخلوها للثلاجه. اه، ولكن خصها تتبرد عاد نحيدها من ال moule، لانها غتلصق ليا. اه، خصها تتبرد. واخا، اذا نديروها في ال moule وندخلوها 10 دقائق، من بعد ما كنخرجوها نخليها تبرد شويه، ياك؟ اه. ونحيدها من ال moule، ياك؟ وندير فوق منها ونعيدها مرة أخرى. كريمة ونرجعها للفران. ملي كنزل القالب ونعيدها مرة أخرى، نصبوا الكريمة الحلوانية. وقول لي بالدارجة خالد، خالد، بالدارجة. غنعيدوها بالدارجة، نرجعوها للفران، ياك؟ نرجعوها للفران. زيد. ومن تماك ملي كنصبوا الكريمة نعاودو ندخلوا الحلوى للثلاجة. دابا ملي نرجعوها للفران شحال تبقى عاوتاني فوق منها الكريمه؟ حنا دخلنا للفران، شحال نخليوها عاود؟ لا، كنا 10 دقائق في الاول. 10 دقائق في الاول، وفي التالي شحال؟ دقائق بحال الاول بحال الثاني. 10 دقائق وحده اخرى. اه. ومن بعد ما تخرج؟ وباش كنحضر كندخلها الثلاجه. نخرج. وباش كنحضروا ال flan نضع العصير البرتقال فوق النار. ياك اسيدي؟ ملي تخرج. مع سنيده وال flan. بلاتي، نحضروا ال flan، ياك؟ نحضروا ال flan، اه. مع عصير الليمون، ايه. فوق النار حتى يطيب فوق العافيه. فوق العافية حتى يطيب، ونزيدو عليه سنيده وال flan. نصبوا الخليط فوق الكريمه. نخوي فوق الكريمه. ببطء، بشوية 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 بشويه، نتركوه حتى بشويه. حتى يعقد. حتى يعقد، ايه. حتى يتجمع مزيان ويعقد في الثلاجه. صافي، بالصحة والراحه. وندخلوه للثلاجه. واخا سيدي، عرفتي شنو اخالد، باش نكون صريحه معاك، ديك 10 دقائق، 10 دقائق راه ما اقتنعتش بها. 10 دقائق راه la génoise ما غطيبش لنا في 10 ديال لا، ما الدقائق. عطيش 10 دقائق، لا. ايوا شنو؟ كيفاش؟ لا. لا، نقول كاع ثلث ساعه، ثلث ساعة كاع. والمهم دابا في الاول حتى الطيب، ياك؟ حتى في الاول واحد شويه. ومنين نديرو فوق من ال crème pâtissière عاوتاني ندخلوها، علاش كندخلوها عاوتاني وهي في ال crème pâtissière؟ عندي واحد الاخت سابع بغات تقدم لك الحلوة غريبه. كاينه معاك حتى هاد الكيكه، عاد نشوفوا اختك. وبلاتي خالد، نفكو معاك هاد الكيكه، بلاتي نفكو معاك هاد الكيكه. في الاول ندخلوا la génoise حتى الطيب كاملة من الفوق ومن التحت، ياك؟ اه. عاد نديرو فوق منها فوق هذاك crème pâtissière، ياك؟ اه، ديك الشيء اللي كاين. ضروري نعاودو ندخلوها للفران مرة اخرى؟ وندخلوها الثلاجه. وقلتي لي انت نخرجوها ونديرو فوق منها الكريمة ونعاودو ندخلوها للفران. حضي معايا اش قلتي. هذاك في الاول قلنا فاش كنديروا القالب الدائري ندخلوه الفران 10 دقائق. اي واش؟ ونخرجوا الجنوان وننزلوا القالب ونعيدوا مرة اخرى، ولكن نعاودوا نديروا القالب مرة اخرى. المهم اللي جرب هادي يعطيني الخبر.